سلام خورت خداتلتي همين أخم دحنا دخوم أنا دحنا إكزاوير مسكين بدنا أخم مو سلامكم بزح ترفي وللي همين أخم حواتي بدنا نايو زاوير أملاك يحلينا كاب حماق نجر يو سدت بحس ساعات بطعمية فرح اللجزي ومالتي حواتنا بدها الرسو نقريا حماق نجر ناقت أمي يو حفتنا له بالحالة فرنا يننا مكيف فنجرو حفتنا له بحجر قرينا مالتي إن أحواتي كابز السدت بسلام يملسنا بدن أخمو سلامكم بزح ترفيه للي تأكد لي لما عنت لي مالتي بطعمي إلى حزني واي القرمي دلالو صرح لي وصرح مالتي هتسأون تقول من الفلت وانا قري ولا معشلات تقول عشرت حد عمت لامصو لجنزب كله مالتي أنا كل قرمن سندايني ورأسهم همز عينت نقر لحسوا التي تسأون تقولعوا عوي ساس شو كل نجار لفلت ساس الخون هتاون تقول حمزاتهم لابل لامس أخسي لا بيجزء لام تيم لامس الليوم تيم لقبر اليوم أنا كنت عامل قرمني دلالة بهالو مالتي أحواتي ولا خميدهم دقني ولا خميدهم بحس ساعتي من تورنت إنهم بابا يوم كحلفوا بحر سلامين لي عبسدت مزخ سلامين لي لا بيو زمز أون طلع سيتا إجورت ولا خمم أنا لمن تايو أون تقولوا تام تصلخم بيزخم سلام هونا بيزخم حدقو زعينة سرح زعينة تقف سرح عايت سرحهم مالتي أنا اللي زهز أون والعسي بطعم يحزنني إنه بطعم حزناتني ولا بطعم حزنه مالتي كان من الفلت أنا قريل ما لأنه قاد حودا قبل والعسي بحر شجر موت وسدت موت سي سرح كلوت مالت بطعمي الزنسي ندعي أنا هم يقولوا هل إنهم هم لما تسألهم مالتي أو تقول عب برخا وصو ببرخا قورم يوم تقبرم أمس أمه ندز جنزو تخفلي خا قرش ندز كوها بكاي ولهم مستهز أنتو زغل عالفت أنا قري ولي زان سلخنا أنا تشودو أمس أمه مالتيو جن وانا نقرو ترحزو تمولسنه مالتي كمان قدم مولسهم منه الناس ندايو نرأس جن هامدنهم طعمي اللي قرم طعمي لحزن بقى سبسي بجنزة ولا تلوت بجنزة ولا تشتسي أنا ندعو عليه سي بطعم قرم منهم مالتي تعين الصراحة تعين تجواري اللي تجوار له مالتي كذا طلعوا منهم قعدوا موصهم لي فلتوا منهم فلتوا وانا قرر لهم جنا واقع الحليو كفتي جمالنا محلي عقم قالي ولا ما واقع المعلى اللي هو مقلعوا عقم دن هو مقلع سي جنا هتسأون تقلعس بطعمكم اللي قرب جنزب حسكم أفرتوا لهم كعن سياط فهم لما متقون تقلع مزاتهم مالتي ندعي تعينت رأسي تعينتات حساسوا جنزب مالتي لا يخون نجر إلى أتيهم له جنزب سي لا يخون نجر إلى قبهم له دلالة لبهالو مالتي يعني بتعمي لحزن خماتي بتلي بزهز أنز قلعس بالحلفة حد قلعة بتعمي بالحزن خنتات أجرو عندي نجر قط موو حزل لا زهز أن قلعة زنها للس أمس لا يمكن سلوش لا يمكن أتيه قلعة من الفلطة نجار يولي زغلا حسانيو لا يوم خاد من قد يفلطي تحمل خنا سرح سعود مزخي فلطي تحمل قبرة يفلطي جنها حسان قلعيو نابوي نان يزروا استخخل لي سمع جنها حسان قلعة من الفلطة نجار يولي قلعة عسرت خلت عملتي عم خلاص سدست سايك سرح تايك قبركو أنا بتعمي قرمون لأنهم مالتي تايك قبر عمس أمسي تايك سرح نا بتعمي حما أسرح يوم بسرح لي دلالو لمن تاينا خلنا حد عيني تخيلنا دمز لين خون مالتي يو جنا وطأت لامت كودا أيو كهلك جنا لكن بقى من مجبراي كالي هزولا يسمع التي هزولا سي منم لسمع خنيسكي بيدور على المدرس من يعمل لسكين النجر نسوي يوم ما يكونوا يزودي ما تتمرن فتوى سوى الجلكو يسوي الجين يالتولد أن فريلج أستفتو كبيت سوي ياو بيدو هم ترلنا يو عدولا بخيتيو هتسأن قول عمنم نجار اللي فلت نجار اللي يقولوا أنا ندعي هم يقوله اللي هم بصراحة لهم مالتي منهم فلت نجار يقولي لزحزي هتسأن قول عيو مالتي أنا لا الخد لنا يو بحق مالتي لا الخد اللي تزبنا تسوناسي لا الخد التي تعين سرحي اللي سرح له بحس ساعات بحري معول بزلل حدود سلامين له من قد سلامين له سعود أدخل سلامين له قلعتهم مسأون تقلع من الفلت وانا قر لي ولهم حما يطبق إلي رأي منهم
كل نجار جوجي مرحوم عبيت سوات خوينا نا جوجي من نتفلتهم نا جنزة من نتفلتهم يا كل نجار تموت لا بزلكو الولد أنا جري كل نجار لرئيس للخنو عاوز مزقوم كل نجار كتصوريهم هزقون تايخوني كبهلو إذا مزقون تقول عسي لا بيجوز ولا بيجم لام تصليهم بحقي تأم كجبر لابز لام تصليهم لم تاينا حد عين تخينا دمس خينا سي الزم دلالس تاي خلك يتسألن خلك يتسألن لا الناس اللي من تاينا هزونا هم لقدائي حواتنا هم لقدائي دقبر لنا مالتي ما نمي يطلع ساتهم كاع نتسلقينا نونجلينا حما أسرح لا صرحو ليه فرحسي لم تاينا حنا أخلي دلالي أخلي الولد يسد الليلو أخلي الولد يسد الليلو الناسي دم النجار اللي فرح لناسي تاخوين أم ساتهم ليه فرحوا لم تاي ساتهم حنا نونجلينا حما أسرح لا سرحنا هزاون تقول على سددنا ولو ساتهم لي فرح سي لمتينا حنا أخلي الدلالي أخلي سد له الناس لمتينا اللي نناجر مالتي تعمي اللي قرميو لحزن مالتيو ياو زابير أملاك لبونا يهبهم تيمانو لحنا منو ولا نجار يقولنا لبونا يهبهم بتعمي حما تجواري حما أسرح يوم نسرح ليه وقفع يسرح يوم نسرح ليه زاون تقول عملون فلت ونجار ليه ولهم منم عفي منامني لي ولهم تناقرهم لا يسمعوا قلعوا أو تقلعوا يوم لا متصليهم مالتي الناس زنو بتعمي قفعي يسرحي اللي سرح اللي تدعمي تككليني سرح يخوني احنا للي يا وحدك يسألني حدوز كيولني بمالتنا شملة حزنا بقى حدو كينول خلي دلالي يوم خلي سبسد اللي ولنا كين النجر ያው كل ነገር أخليك تسألني مس أخليك فلالي بمالتيو قلنا جابك كل عد توصحله موصع قريه مالتي كل بيعد تأتي التي إذا نجر زي اللي يوصو قريه مالتي حزقن بقى بوسن سلك أمت لنا حد أمت له بقى زجزجي وخاش بهالو حد أمت له زجزجي وخاش بهالو بيعد خاتقبل له كل بيعد خاتقبل له تقول يو موصع نيوان من نجرنا قريه مالتي تقول اسم حزلك أوصي أتلو قد علسه ولدو لا مسألة موت الله ولدو لا مسألة أبزي من كرا لولو علسه من نجارة يقري ولدو تقود للي ولدو حما نجار تقد مولي من نجارة يقري ياو إحنا جن شلنا حدا سومنا جباجب لنا تحدا موت أمة الله جباجب لنا أشلنا تحدا موت أمة الله جباجب لنا أشلنا ياو هم لاولو قصلوا اللي مالت الدلالة تخون لا صرحوا ما يحدقي مالتي يا مدتهم قلعوا ممسأ سيحدقي مالتي اندحر حدا بحدا تناقرنا دللنا لسرح الليو أخلي يوم حمد لو العدي بلنا ندحر طقمنا لو حق لي يقرونا يوم حازلنا قال توم دللتي قلعوا ممز أي حد وجهامي جنزو يبقى بحساتي سوس بجنزو تشويت إنه بجنزو تلوت إنه مالتي حزاوزي حوخا ودقتاقنا خاسي بس قرش يا ختل عليه حوخاس من ما يطلع عليه جنزو يختل عليه حوخا يطلع عليه مالتي ده حوخا حلف خاسي جنزو يطلع عليه مالتي زبد عم خبريو لنا يجزي مالتي حويك علني حويك عني لبها الجزي وقعنا يخوننا يدمنا يوم مالتي بقى جنزب دلينا أننا بحس ساعة جنزب بحوخات لوط ومالتي كحوخاس جنزب اللي تسكب بحس ساعة بلنا يوم مالتي إن عندت عينت جزيها من خنسي بتعمي واللي جرب مالتي حما جزينا بس إحنا هنا حوخات بجنزب اللي لوط قالوا مالتي يا وجزابير لبونها بنا لو نوترو سلامنا يملسنا بهال نجار اللي لو نوترو سلامنا يملسنا يو بحس ساعتي أفرح لتي جزي وكل نجارو ميديا أتر لنا يو عدل نسب من ليك مسلك خلي همي ميديا قال خلو تتكمتي بس حمني بحس ساعت عدل جن تلوز حسب سلالي يرقي له بميديا تهم نسرح له تهم نجبر له سلالي يرقي له من ما يمسل لي مالتي إحنا جن خلينا نجرب بميديا سلالي يرقي لنا ياو قسمنا سبر له مالتي وخلي نقر تهم نسرح تهم نقبر من هم دموت اللوت بمتاي أدق هم نبصح له خلي نقر إحنا ميديا تختلت دننا خلي نقر لنا ينا مالتي تلوز حساب قنا عدد الناس ميديا سلالي تكام ياو أخليها ميتيا أخليها مزخوينة إدامي ميديا سلالي تكام بتعمي دنقص له قسم سبر له مالتي ياو إحنا قن بسدت بحس ساعات بتري حدا لموتتر لنا سي مدنقص بعلى سقاري نتوقع زدنقص خا ويموتوا منام مالتي بقى زموتسي عايد قبرنا حزنا يننا مالتي إن زروجن إحنا حدا عينت خويننا حدا قال خويننا توم دللتي إن حراوصنا يوم حدا خلت دلالة إن حرت الحزم
ድሕርኡ ምንም ኣይሰርሑቶም ካልኣት ማለት ክፈርሑ እዮም ንድሓዜና በማለት ክፈርሑ ስለዝኽእሉ ምንም ኣይሰርሑ ማለት እዩ ሕዚ ግን ኩልና ሓደ ዓይነት ድምፂ ኮይንና ንምንታይ ኢና ለይንናገር ናብ ሕጊ ለይነቐርብ ኣሕዋትና እቶም ዝተረፉ ኣሕዋትና ንምንታይ ኢና ኣብ ዓዶም ስርሖም ሃም ንበልዑ ለይንገብር ሕዚ ግን በቃ ሓደ ክፀልአኒ ካለ ክፀልአኒ በማለት ያው ላመፁ ክውዳእ እዮም ላመፁ ክሃልቅ እዮም ማለት እዩ ምንም ኣማራጭ የለይ በቃ ሽኸም ራእዩ ልበሃል ነገር የለይ ኣማራጭ የለይ ሽኻ ልንሆ ነገር ኣጀባጀብ ላኻ ተሓደ ሞትሎ ተሓደ ወድቕሎ ተሓደ ሞትሎ ተሓደ ልዓልሎቲ እሽኻ ጀባጀብ ላኻ ምርኣይ እዩ ማለት እስካብ ማእዚ ግን ሃምዝኻስ እስካብ ማእዚ እዩ እስካብ ማእዚ ሃምዝብልናሲ ካብ ማእዚ በቃ እና ብጣዕሚ ለሕዝን ብጣዕሚ ልገርም ያው ሃምልለናዮ ህንዴ መላምል ህንዴ ጎዛት የመን ተወድኦም ናይ ብቲ ናሓዚ ጦርነት ብጣዕሚ ለሕዝን ሃሚ ሃሚ ዳበሉ ወጣት እዮም ተወድኦም ነዩ ግን ሕና እንድዒ መዓዝ ሃም ድኾነ እግዚኣብሔር ኣምላክ በቃል ይብለና ስራሕና በዝሑ ሓጢኣትና በዝሑ ያው ሃምትርለናዮ እንድሕ ኮይኑ ንኣትና ስራሕ ሃም ቆይኡ ማለት እግዚኣብሔር በዝሕዎ እዩ ኣብዚ ደረጃ ዝከፋቡልና ኖ እግዚኣብሔር ኣምላክ ባዕሉ በቃ ይበለና እዞም ኣሕዋተይ ምንም ልባሃል ነገር የለይ እና ቪዲዮ ሼር ላይ ኮሜንት ናገበርኩም ኣባራትዑኒ ቤተሰብ ይኹንኩም ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ሁኑ ባይ ባይ